عارف يا رفيق، كل اللي فات في حياتي كوم، واللي جاي كوم تاني خالص. ما هو انت لازم تعرف كل حاجة عني. عشان تعرف تواجه اللي هيحصل، انت هتبقى عايش معايا في مركب واحدة، بما انك بقيت مسؤول عن حراستي. شكري مثلا بني ادم اتجوزته غصب عني تحت ضغط، وراني كل الوان العذاب. طلقت منه، قلت خلاص كده هرتاح، اتجوزت حب عمري، اتجوزت البني ادم الوحيد اللي عشقته في حياتي. عارف يا رفيق اللي حصل لي ده؟ والله يهد جبال، بس انا قويه زي ابويا بالظبط، عنيده، وقفت على رجليا وعفرت، بس مفيش فايده. تظهر لي عم منين وازاي من تحت تقطيع الارض؟ لا وايه يطلع ابويا واكل حقها وتقولي انا هاخد حقي منك ومن ابوكي غصب عن عينيك. يا عم بس تطلع قاعده تانيه تقولي انها راحت طارق. طارق اللي اديته عمري وقلبي، يطلع خاين وانا استاهل منه كده؟ طلع كل الحاجات اللي في حياتي كده. كل اللي حصل لي ده انا حاسه انه يهد جبال، ومع ذلك انا لسه واقفه على رجليا وبعافر عافر، وخصوصا ان انبل اتنين في حياتي بيتم تشويهم وانا مش قادره اعمل حاجه. اكتر اتنين حبيتهم رجاله في حياتي عاملين زي عماره وبتقع بتقع فوق بعضها، بتبقى بسوى الارض. الاتنين دول ابويا وجوزي. كفايه كده، كفايه الحال، اتسامح. يلا بينا، يلا بينا، يلا بينا. ليه؟ انا شخصيا مبسوطه، مبسوطه قوي. هو بس في حاجه صغيره كده، ممكن يجي حد زي ما قال لي ان بابا مش بابا، وان طارق مزيف مش طارق وكذاب، يطلع حد يقول لي ان انا مش انا، وان انت مش انت. طب انا بص، انا هقول لك على حاجه، انا مين؟ هو ممكن يطلع انا مش انا يا رفيق؟ اقول لي لو انت مش عايز تقول اسال حد تاني. اسال انا مين وانا عايشه ليه؟ انا استاهل كل اللي حصل لي. آه.
انا اكتر واحد في الدنيا فاهمك ومقدر كلامك اللي بتقوليه. صدق بقى يا رفيق ان انا مش مستوعبه ولا مقدره اي حاجه من اللي بتحصل حواليا خالص. عايزه سبب واحد يخليني اقتنع واصدق ان ابويا كان حق واحده زي دريه دي لو هي فعلا اخته بتقول على نفسها دريه ديب. عايزه سبب واحد خليني ارضى واصدق ان طارق ممكن يلمس واحده تانيه غيري او انه يترمي في حضن واحده زي اللي جايه بتقول انها مراته دي. انا موجوعه قوي. شفت ان الحكايه مش محتاجه لتقدير. امال محتاجه ايه؟ محتاجه ان احنا نقطع كل الصور اللي كنا فاكرينها حلوه. محتاجه نمسح باستيكه كل الذكريات اللي كنا فاكرينها جميله. محتاجين ننسى كل حاجة وجعتنا في حياتنا. بس يا رب هنقدر. أنا مش في اللي فات دلوقتي، أنا بين نارين. نار إني بقيت عارفة الحقيقة وموجوعة منها وراضية بيها وحاسه انها طعنه في قلبي، ونار اني نفسي ازعق بلوي صوتي واقول للناس كلها ان انا عشت في كدبه، كدب وخداع. من اقرب الناس ليا اقول ولا ما اقولش؟ وخصوصا عند اللي راح مليان كذب وخداع. كذب. خلاص كفايه بقى، كفايه، لازم نمشي. خلاص خلاص. لا بيز. مش همشي. نو بليز. انت جبتني بمزاجك. دونت بليز. همشي هنا من هنا بمزاجي. بليز. انت بخيل ولا ايه؟ لا انا سيبني اشرب يا اخي. بص يا رفيق، انا عارفه ان انا نكدت عليك. نو نو. وانا نكديه، انا عارفه ان دلوقتي نكديه. ممكن اطلب منك طلب؟ ايوه طبعا. عايزين نغير المود، عايزين نتكلم في حاجه تانيه. تانيه خالص. عشان اعرف انام. اوكي ماشي. طب ايه المزيكا النايمه دي؟ انا عايزه اسمع مزيكا. من فضلك يا عبس، من فضلك. انا عايزه ارقص. اوكي. عايزه حاجه تفرفشنا. اوكي بالدعس بالدعس. عايزه اتبسط. أنا مش هقع، أنا كويسة. لا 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 أنا ماسكة، ما تخافيش، أنت معايا.